L'Algérie complète راه خصهم سيارات من الصين. غير سمحوا لنا اللي ما رديناش عليهم في les messages بخصوص السيارات تاع الصين، parce que والله لا وصلونا des messages بالبزاف وما قديتش ن répondi عليهم. المهم، اللي مازال ما رديناش عليه ولا اي واحد عنده تساؤل حول السيارات اللي رانا نشحنوهم من la Chine، يعاود يرسلنا message في الانستغرام، في التيك توك، ولا هاد ال numéro تاع الواتساب ها ولا م affiché هنا. وهاد l'arrivage وصلنا البارح في الليل، déchargيناه، فيه les T-Roc وكانت فيه وحده جولف، بصح مولاها جدها في الليل كان مقلق عليها، بالبركة عليه وبصحته. وراه فيه هذا الفولكس فاجن جديد، هذا ماشي تيغوان، هذا الفولكس فاجن طارو la finition XR، نخدم جديد spécialement في l'usine تاع فولكس فاجن اللي جاي في الصين في 2024. غادي ندير لكم عليه vidéo explicative، نحكوا على l'extérieur، l'intérieur، وشي يجي فيه موتور. و l'arrivage اللي راهي جاي باذن الله غادي يكون فيه les Golf 8.5 في ال restylé في la finition R-Line ثاني، دوك ندير لكم عليهم des vidéos. وبالنسبة للاسعار غادي ندير لكم vidéo détaillée على كاع les modèles اللي disponibles في الصين اللي تنجموا تشحنوهم وتجيبوهم هنا l'Algérie بالتفصيل. تسمى اللي راه intéressé باش يجيب سيارة من الصين، que ce soit طارو ولا تيروك ولا جولف 8.5، يتواصل معنا في التيك توك، في الانستغرام، ولا في ال numéro تاع الواتساب ها ولا مكتوب هنا.